عليكم. الزلف الاول. اليوم ندير لكم تشارك مغبر على طريقتي. عندي كيلو فرينه، استعملت هذه GMC، toujours هذه اللي نستعملها، voilà موجودة عندنا في بجاية GMC. عندي كاس هذا يرفد 140 240 مليلتر عفوا تاع السمن، ذوبته وبارد. عندي جوج معالق كبار سكر glace juste pour le باش نحي الزفوريه تاع الفرينة. عندي كاس هكذا تاع الزيت، هذا اللي يرفد 240 مليلتر، هاوليك ماشي 3 كار، فايت شوية بالنص تاع الزيت. donc درت هذا كاس معمر مليح تاع السمن، ذوبته وبرد. زدت كاس ماشي معمر juste لهنا فايت النص تاع الزيت. زدت ال citron درتو. نجمع المقادير، نجمعهم بالمزهر والماء، ومن بعد نوليو نشوفو la pâte. جميل كي mélangيت هذيك la خليط، ها كيفاش جا مع الزيت مع السمن. donc هنا درت mélange تاع الماء والمزهر، نشمخو حتى تولي لنا une pâte. تقدري ديريه بال pétrin اذا حبيتي. هكذا نجمع الخليط، نديرو في sachet تاع بلاستيك، نخليها ترتاح، ومع نوليو نديرو la farce ensemble. هادي la farce درت هكذا 3 كيلات هكذا صغار تاع كاوكاو، حمصتو bien، نحب نحمصو هكذا، نحمصو bien grillé، رحيتو. درت كيله ماشي بزاف معمره تاع السكر cristallisé، ندير هكذا جوج مغارف تاع ليدام. واش حبيتي، حبيتي مارغرين ولا حبيتي سمن. نخلط ونجمعوها بالمزهر، نخليوها ترتاح تاني. voilà نخليوها ترتاح، ومن بعد نوليو ال façonnage، ندير لكم ال façonnage. سلام اخواتي، voilà la pâte ارتاحت. درت des boules هكذا 30 غرام 30 غرام. حليتها بالحلال شو تشوفوا هكذا مدورة. درت شوية la farce، بعد نديرها la forme هذيك. نديرها la forme، راني بليد وحده برك، وحده تصور وحده نخدم بها. voilà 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 la forme. voilà donc ندير لها بال cure-dent، نثقبها 3 ثقبات، نخليوها في السنيوه moins 6 سوايع تحكم la forme، ومن بعد نطيبوها. كي نطيبوها نخليوها ترتاح moins 24 heures باش نغبروها. voilà نكمل انا الباقي تاع العجينة. هاي درت des boules هنا، شوفوا voilà درت des boules باش نسهل لي العمل. نكمل هذه commande العرس، عندي 200 pièces لازم نكملها. من بعد نصور لكم المراحل كيفاش نغبروها. البنات حضرت sirop لهذاك تشارك مغبر. هنا هذا ال sachet درتو باش ما نوسخش الطاولة تاعي. درت sirop، درت كاس كبير، كاس 240 ملل تاع السكر cristallisé مع كاس ونص تاع الماء. خليتهم يغليو 5 minutes، ومن بعد نقصت عليهم، زدت نص كاس تاع مزهر، خليتهم يغليو، زدت لهم هكذا 10 minutes، ومن بعد طفيت عليهم، خليته حتى يبرد. et voilà ال sirop تاعي واجد. ندير هكذا، انا نحب هذه التقنية تاع ال sachet، تساعدني بزاف. voilà تساعدني بزاف. تدعيو دغس القبايليت خمر الكاس سكر، سكر يقرني القهوة ذي فكا سكر normal. راني الكاس دوزكن نوامان جيخ ركمن مليح سوف الكاز زال 5 10 minutes، ومن بعد سنقص غاز. راني غاس سكن البير نوامان زهر جيخ ندغني ركمن ازال 10 دقائق. امي يقوى ال sirop ني كي تجي تصمد بغاضيس شارك مغبر ندكدو. كي تحبي la technique كاين sachet دير خمغد سافغ sucre glace ندكلو داخل الشكر هذايا. ومن بعد تيني درنا كنتورا دغيا كان الخدمة. voilà التبوجه كان sachet نينو، نحرك ال sachet تاعي هكذا. شوفوا la technique تاع ال sachet كيفاش مليحة، شفتوه؟ ها voilà نخليها نحي الزايد، هذا نحي الزايد. ال sucre glace تاعي من بعد نمد لكم la marque واش ندير. مليحة مليح la marque هادي. voilà هذا نسكر la première fois نديرو في سنيوه حتى ينشف، ومن بعد نزيد له مرة deuxième fois، ومن بعد نربل عليه ال sucre glace. donc ني راكتيد استخدم غا sachet غاينيا سافغ ال sucre glace داخل كار بغا في كاطويني وزاخل ن sirop ريخ ندير داخل sachet داخل ال sucre glace ايمي يقبوب. هذا وليمت هذا déjà حاشي يسكرا وليمت كي كتشور. donc كي تزمر انت شاداس normalement شاداس mais تبين دوم بعد par la suite تفندو من زهر ني سفلى. donc تجي غادي قار تسكرا كسنيوا كويت تجي غادي قار. ومن بعد سعيب دغ la deuxième fois. ومن بعد صرو شخصو في الكيس passoire باش يدي من العالية. donc نكاد كمله شغليو اما راه فكا راك تزيد سكينة la deuxième fois مشي تستخدمها. انا نديرو la deuxième fois تسكر نسكرو المغبر تاعنا. عاود درت حبات من قبل، شوفوا voilà هكذا بلي وليد وحده ما نقدرش ندير وحدي، لازم نسقمها bien تساعد الغاكويت. هكا هي وحده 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 كويت اسكسر السكر نيا هاتان. ومن بعد تسرسق كسنيوه نستفهم في سنيوه، نخليهم شوية ينشفوا، من بعد ندردر عليهم السكر la fin نديروهم في les caissettes وجاهزين. اما نتلاقاو في طبق التقديم. خواتي les filles voilà المغبر تاعي كيفاش جا. voilà voilà ان شاء الله يعجبكم. درتو la deuxième fois، من بعد غبرت عليه دردرت عليه sucre glace هكذا، درتو في les caissettes. ان شاء الله يعجبكم. voilà les filles، الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.